ما شاء الله. شلختخ بتختخ يرخخ يروسلوف يركلوفي. كيفك يا كيفك يا حسين؟ منيح؟ كيف صحتك ورهبل؟ ولا عم تعمل أشياء انت ترجمك يا شربانوس؟ ايه لكن يا زلمة محسوبك شربانوس ملك اللغخ بالعالم. ملك ايه؟ ملك اللغخ. راح بتبي وبيك 1350 لغة معلم، ترغل لك فين ترغل يا زلمة. صيني ترلانكي هندي سمورلانكي تايلاندي كله بلعب لك باللغخ لعبه يا معلم. انت بتحكي كل اللغات يا شربانوس. ايه ورحمة بي وبيك يا زلمة، شو ما انا سميته translator للترجمة. ورحمة بي وبيك سميته translator يا زلمة. جو لعندي هالاجانب يا زلمة، الواحد من العشرين بيعرفوا يحكوا عربي، قال لكم انا مشغول، قال لهم تعوجي later later ومشي translator. مشي هو عملها. لك شربانوس، هلا انت ترجمان محلف ولا هاك كيف ما كان؟ لا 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 يا يوسف، عشان بس خرب بيتك، عشان ما عنديش هذا ترجمان محلف يا زلمة. لشيء لا سموه ترجمان محلف. ليش؟ لانه بس يتخرج الترجمان من الجامعة والواحد معلم يوقفوا قالوا له قول برحمة بي وبيك انه هاي الترجمة مضبوطة. من وقتها مشي الترجمان محلف من وراي. انا شربانوس معي. ورحمة بي وبيك يا زلمة. مرحبا. اهلا اهلا اهلا. بصراحة أنا دلوني إنه هون عمو جرمانوس هو أشطر ترجمان محلف. هون هون ما توقفش، هيدا هابل، هيدا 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 هون هيدا هابل، هيدا المعلم، هيدا الاستاذ الكبير. أهلا الاستاذ. ايه روح، ايش بدك الترجمة؟ ايش بدك تعملي شي وثيقة حسن أرس؟ ايش بدك تعملي؟ لا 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 بصراحة عمو جرمانوس أنا ما بدي ترجم شيء. ايش جاي جاي تفرجع خلقتي؟ لا مش هيك، أنا مسافرة يومين على اليونان وبدي منك هيك كم كلمة بس مشي حالي فيهم، ما ضروري شي 3 4 كلمات. تكرم هالعيون، تكرم هالعيون. ليش كم كلمة يا عيني؟ بخليك تفلي من هون بلبل باليونان. بلبل؟ بس بدي وقت عمو جرمانوس وأنا ما معي وقت. يا عيني لك جرمانوس، هاك هاك ده ده دغري على السريع بعلمك اللغة. علم ورهاب انت اذا بعلق ندفع مخك. اسمعي هيك روحي، لازم رحتي على اليونان ماشي بالشارع بالعالم واحد طلع له واحد خلقتك بدك تصبحي له، عارف شو بتقولي له؟ بدك تقولي له صباح الخير، تقولي له صباح الخيروس. ايه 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 بدك تقولي له كيفك، بتقولي له كيفكوس. كل كلمة بتزيدي لها باخرها قوس، حتى تساعد انتوا راجعين. ايه سامعة كيف شكلها؟ يلا هيك تسولف نتفق انا وياكي باليوناني. هيك انا ببلش لك، انا بقلع لك. كيفكوس؟ منيحوس؟ ايه كيفو بايكوس؟ الحمد لله. ايه كيفي صحتكوس؟ منيحتوس؟ يا عيني ربك هي يخرب بيتك. زلمة ذكية. اش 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 اشوس على هذه اليونانوس؟ هذا يا اليونانوس. شكرا شكرا كثير هينوس، انا كثير مبسوطة توس، انت استاذوس كبيروس. ميرسي عموس جرمانوس. قديش بتريد مني فلوسوس؟ ولا فلوسوس عمو جرمانوس بياخدش من الحلوينوس فلوسوس. بدك شي باوجي في كرم عدربوس. كرم عدربوس. رجعت لي حياتوس. ميرسيسوس كثيروس كثيروس. واوس رح روحوس وبايوس. ايه تروحي ترجعي بالسلامة روحي. شوفك. جيبي قرايبك، جيبي قرايبك. بدك على هالخلقوس. اش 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 هدول ايه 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 شفت كيف يا معلم؟ ها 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 ده ده لعبة يا معلم. كيف عجبك؟ والله شيء ما بيتصدق، ما عم صدق انا اللي عم بسمعه، مش عم صدقه. انت جرمانوس عم تحكي يونانوس. ايه ايه شوف بالعربي ما اشدني. ايش؟ ورحمة بيي وبيك بالعربي بعد اشد من اليوناني. ايش بده ترجم العربي؟ ايه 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 تعال نسال انت، قل لي ترجم لي هالجملة. قل لي ايش فيك تقول لي اقترب قليلا. انقبر عجي. قصير القامة. اسمك. لا تتكلم. انقبر سد نيعك او انقبر سد بوزك، هلاك هيدي بتفرق حسب موقعها بالجملة. مرحبا عم جرمانوس. اهلا، كيفك غران؟ كيف صحتك؟ ما بنت تدرس هند؟ تدرس. كيف صحتك؟ كيف بيك غران؟ الحمد لله مسلم عليك. لك مش كنت من تتخصص بالمانيا انت؟ بلا رحت على المانيا درست ميكانيك سيارات. لك فترة وليك زلمة كان سلفون صغير. قالوا لي عم تشتغل ترجمان. ايه ده هو بترجم بالالماني؟ كيف لك يا اخي؟ هيدا بدك ترجم شهادتك هيك ترجم لك ايش ما بدك يا زلمة، كيف لك يعني؟ كده بترجم بالالماني منيح يعني؟ شو يا زلمة لك ريان ايش مكتوب اللي مترجم بالالماني يا زلمة؟ يخرب بيتك. شو مكتوب هون؟ هون جرمانوس ترجمان، جرمانوس فعلا. بتعرف شو معنات جرمانوس فهلم بالالماني؟ شي جرمانوس فهلم؟ جرمانوس ترجمان يعني. مع احترامي لكبرتك عمي جرمانوس، جرمانوس فهلم معناتها جرمانوس جحش. شو؟ بصورة ابرع من بيي وبيك، هول الوحيدين الالمان اللي عرفوا اصلك يا جرمانوس جحش. يعني لك جرمانوس انت فهلن ابن فهلن، يعني جحش ابن جحش. روح من هون. وباليوناني فهلن جحش نص ابن فهلن جحش نص. ما صورة.